اسمع يا فلان، اللي بحبك عمره ما بتركك، واللي تركك عمره ما حبك. اسمع، مش مثل بعض الناس، الحلو معك وعلى المرة الله معك. تحياتي لحب حياتي اللي باع العشاء، اللي منك مرة مني وانا بيدي انتظرك. كيفك انت؟ عايش. بين عليك كتير تعبان. تعودنا. كيف تعبت ويصبرت، كيف يا دنيا تمرمرت، كيف تعبت ويصبرت.